السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد. سعيد جدا أنني معكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه تتمة موديول فيسكاليتي دونتربريز الخاص بالسيمستر 5. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد الشابيتر اللي هو مهم اللي غادي نتعرفوا فيه أولا على لو في جينيراتور. دونك أولا غنتعرفوا شنو هو لو في جينيراتور، وغادي نتعرفوا فيه على جوج لي ريجيم اللي هو لو ريجيم دونكيسمون et le régime de débit. Donc غادي نشوفوا ان شاء الله باغ ديتاي وغادي نشرحوه باغ ديتاي. ثاني غادي نشوفوا لا ديديكسيون دو لا تي في، يعني شنو هما الناس اللي عندهم الحق باش يسترجعوا هذيك لا تي في ديالهم بالنسبه لي زونتربريز وكيفاش كيسترجعوها. وثالث حاجه غنشوفوا شنو هما لي زيليمون اللي اكسكلي، يعني اللي ما عندهمش الحق باش يسترجعوا هاد لا تي في. دونك واحد الشابيتر اللي هو مهم وغادي نشوفوا فيه مفاهيم اساسيه. دونك كملاحظه بان هذه هي فقط البارتي الاولى من هذا الشابيت هذا اللي غادي نقسموه على جوج فقط باش ما يجيش الفيديو طويل وتفهموا مزيان. دونك كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. بدايه انا نتعرفوا على شنو هو لو في جينيراتور، وبالنسبه لا ديفينيسيون ديالو هي سي ليفينمون كي دون لا نيسونس ا اون ديت دو لونتربريز vis-à-vis du trésor public en matière de TVA. دونك لو في جينيراتور هو ليفينمون، ولا بكل بساطه هو كون ولا امتى لونتربريز كتولي كتسالها الدوله. فبالتالي واش اون فوا لونتربريز كتبيع هذاك لو سيرفيس ديالها ولا لو بيان ديالها، ولا اون فوا تتشري، ولا اون فوا تتخلص من كل شيء، ولا اشنو هادشي اللي غادي نشوفوه بالضبط. يعني امتى كتكون لونتربريز كتسالها الدوله. عنداش قلنا ديما راه لونتربريز هي واحد الانترميديير ما بين الكليون والدوله، فبالتالي امتى كتولي الدوله كتسال لونتربريز، وهادشي اللي غادي نشوفو باغ ديتاي. دونك بالنسبه لي ريجيم جينيرال كاينين جوج لي ريجيم، كاين لو ريجيم دونكيسمون اي دو ديبي. بالنسبه للريجيم دونكيسمون، اللي المعنى ديالو انه tant qu'on n'a pas encaissé le montant des factures chez nos clients, on n'a pas payé la TVA à la perception. فبالتالي بكل بساطه لو ريجيم دونكيسمون هو لو كا جينيرال اللي كيقول انه امتى كتولي اجباري عليك انك تفيرسي هادوك لي مونطون اكزيجيبل تاع التيفيا، حيت قلنا العلاقه اللي كتجبد ما بين لونتربريز ولي كليون هي التيفيا اكزيجيبل، يعني التيفيا فاكتوري. هذيك لا تيفيا هي اللي غادي نفيرسيو للدوله. فبالتالي اون فوا كتولي على الشركه اجباري انها تفيرسي. كيف ما كتشوف هنا سي لونكيسمون دي فاكتور شي نو كليون. دونك لونكيسمون ريال اون فوا لي كليون ديالي كيخلصوني على هذاك لو بيان ولا على هذوك لي سيرفيس اللي كنقدم لهم، في هذيك الساعه كيولي عليا اجباري انني نصيفط الفلوس للدوله. فبالتالي هنا لو كا سي دو لونكيسمون دي مونطون ريال دي فاكتور شي نو كليون، يعني حتى لي كليون تيخلصوني هذيك الساعه راه ضروري انني نفيرسي هذوك الفلوس تاع تيفيا للدوله. هذا بالنسبه لونتربريز ولي كليون ديالها. رانا نشوفوا دابا الكا الثاني ما بين لونتربريز والفورنيسور. Par contre, tant qu'on n'a pas payé la facture au fournisseur, on ne peut pas de récupérer la TVA. يعني في الكا الثاني ما بين لونتربريز والفورنيسور، اون فوا لونتربريز كتكون باقا ما خلصاتش الفورنيسور ديالها، باغ اكزومبل الا خدات الماتير بروميير اون كريدي، راه في هاد الساعه ما عندهاش الحق انها ترجع هذيك لا تي في ريكوبيرابل ديالها. يعني اون كا جينيرال لونتربريز اون فوا كتخلص من عند لي كليون ديالها، هذيك الساعه راه مفروض عليها انها تفيرسي هذوك المونطون تاع التي في للدوله. ولكن ما بينها وبين الفورنيسور خاصها حتى تخلص الفورنيسور ديالها عاد عندها الحق انها تريكوبيري، يعني تسترجع التي في ديالها. عندهاش العلاقه ما بين لونتربريز ولي كليون هي التي في اكزيجيبل ولا التي في فاكتوري، والعلاقه ما بين لونتربريز والفورنيسور هي التي في ريكوبيرابل. يعني اون فوا كتخلص لي كليون كيخلصوا هذاك لو بيان ولا سيرفيس ديالك وكتكون خلصتي انت الفورنيسور ديالك، في هذيك الحاله عند اجباري عليك انك تفيرسي الفلوس للدوله. اما اذا كانوا لي كليون ديالك باقي ما خلصوكش، ولا كنتي اذا كانوا لي كليون ديالك باقي ما خلصوكش، راه باقي ما غادي تفيرسي والو للدوله. وكذلك في الجهه المقابله اذا كنتي باقي ما خلصتيش الفورنيسور ديالك، راك ما عندكش الحق انك تسترجع هذيك التي في ديالك. يعني بكل بساطه خاصك حتى تخلص وتخلص انت. اوكي. بالنسبه للريجيم الثاني اللي هو الريجيم دو ديبي، في هذه الحاله هذا سيتادير دي كيليا اون فونت دي مارشانديز ميم ا كريدي اون دوا فيرسي لا تي في او تريزور. في هذه الحاله هذه ما كاينش وانما كنخدموا بالكريدي. يعني رغم انك مثلا كتبيع واحد لو بيان ولا واحد لو سيرفيس لواحد لو كليون واخا اكريدي، يعني واخا باقي ما شديتيش فلوس في ايديك، واخا اكريدي اجباري عليك انك تخلص تفيرسي الفلوس للدوله، هذيك المونطون تاع التي في للدوله. وبالنسبه لهذا الكا تاع الديبي هو كاستثنائي اللي كيكون غير عند كيلكو انتربريز اولا كتكون موثوق فيها.
وبالنسبه كمثال على لي زونتربريز اللي كيتعاملوا بهذا لو ريجيم دو ديبي، اولا كاين بالنسبه لي زونتربريز تاع لي برودوي فارماسيوتيك، وخصوصا لي زونتربريز تاع لا كوميرسياليزاسيون اللي كتكون شاده مثلا واحد الجهه كبيره. فبالتالي كنكون انا هو الفورنيسور تاع كاع دوك لي فارماسيان اللي كاينين في الجهه كامله. فبالتالي اون فوا كتجي شي انتربريز باردون، كتجي شي فارماسيان كتقدم من عندي، انا عارف اولا كنكون عارف مزيان هذيك الفارماسيان، وعارف كذلك بانه الدواء شي حاجه اللي هي ديوغابل، يعني ديما كتقدى. فبالتالي هذاك الشيء علاش كنعطيهم لافونتاج تاع ديما كيتقداو بالكريدي. ورغم ذلك انهم كيتقداو عندي بالكريدي، كنحسب بحال انهم خلصوني يعني غيال، وكنفيرسل الدوله شحال المونطون تاع لي فونت ديالي. يعني بالنسبه لي برودوي فارماسيوتيك راهم ولي لي فورنيسور تاع البرودوي فارماسيوتيك راهم كيتعاملوا بالريجيم تاع الديبي. يعني هادو هما جوج لي كا جينيرال. وكاين كذلك استثناءات بالنسبه لي كا الاخرين اللي هما بالنسبه لا ليفريزون ا سوا ميم. دونك في الحاله هذه لا ليفريزون ا سوا ميم، لو في جينيراتور اي كونستيتيي بار لاشيفمون دي ترافو دون لو كاد دي زيموبيلي. دونك بالنسبه لليفريزون ا سوا ميم، فاش كنكون كنبني واحد لو بيان ايموبيلي ليا، يعني ليفريزون ا سوا ميم ليا انا شخصيا ماشي باش نبيعها، في الحاله هذه امتى كيولي اجباري انني نخلص تيفيا الدوله باغ لاشيفمون، يعني لا فان، يعني حتى تنتهي من هذوك لي طرافو ديالي. باغ اكزومبل دات لي عامين تاع باش نبني واحد لو بيان ايموبيلي، فبالتالي كنبقى نجمع لي فاكتور حتى كنسالي هذوك لي لونسومبل دي فاكتور، حتى كنسالي هذاك سي لاشيفمون ولا لا فان تاع لو طرافو ايموبيلي. دونك ماشي اون فوا كنشري شي فاكتور ولا اون فوا فاش كيسالي العام، حتى كنسالي لي طرافو ديالي كاملين شحال المده ديال الوقت، عامين ولا 3 سنين ولا 6 شهور، يعني حتى كنسالي عاد ديك الساعه كنجمع لي فاكتور شحال، وكنفيرسي للدوله شحال باش نخلص هاد التيفيا. وبالنسبه للكا الاخر اللي هو بالنسبه لامبورطاسيون، بالنسبه لامبورطاسيون لو في جينيراتور اي كونستيتيي بار لو dédouanement des produits importés. بالنسبه للديوانه، بالنسبه للامبورطاسيون باردون، اللي هما دي زونتربريز لي كوميرسيال، اون فوا تيتقداو لي دي بيان سيرفيس دي بيان من الاكسترن وكيجيبوهم من المغرب. فبالتالي اون فوا هذيك السلعه كتدون، يعني كتدخل الديوانه، راه من تما اجباري انك تفيرسل الدوله شحال. فبالتالي بالنسبه للامبورطاسيون ماشي حتى كتباع، وانما اون فوا كتدون، يعني كتدخل التراب الوطني باغ اكزومبل المغرب، راه كتولي اجباري عليها انها تفيرسل التيفيا شحال ديال الفلوس. فبالتالي هذا هو اللي في جينيراتور، وهادو هما لي كا اللي كاينين. Alors, d'abord, غادي ندوزو نشوفو شنو هما les conditions de fond et de forme pour déduire la TVA. Donc d'abord ندخلو la récupération de la TVA، ولا باش l'entreprise تسترجع هذيك لا TVA ديالها، حيت كما قلنا من الاول بانها l'entreprise هي واحد الانترميدير ما بين الدوله ولي كونسوماتور. فبالتالي هذاك الشيء اللي l'entreprise شراتو لي ماتير بروميير مع الفورنيسور، راه عندها الحق تسترجعو، حيت شكون اللي كيتحمل التيفيا هو الكونسوماتور فينال. دونك كاينين لي كونديسيون دو فون اي دو فورم. نبداو اولا بلي كونديسيون دو فورم اللي هما اولا خاص تكون واحد لا فاكتور ريلاتيف او بيان سيرفيس، يعني لاشا سور لو مارشي ناسيونال. فاش كتشري واحد لو بيان ولا واحد السيرفيس في المارشي ناسيونال، يعني في المغرب، حيت الا خرجنا برا المغرب غتولي التيفيا محسوبه على البلد الاخر ماشي علينا. فبالتالي خاص تكون واحد الفاكتور ريلاتيف، يعني لا فاكتور حاجه اساسيه باش نعرفوا امتى وقعت هذيك لوبيراسيون وعلاش، امتى وقعت وشحال المونطون وشحال تيفيا وشحال البورسونتاج تاع تيفيا. يعني من بين لي كونديسيون دو فورم خاص ضروري تكون واحد لا فاكتور. كذلك خاص تكون واحد لا كيتونس اون دوان، يعني فاش تامبورطا، فاش تكون لامبورطاسيون كما ذكرنا على قبيله، خاص تكون هذيك السلعه مدونه، يعني دايزه من الديوانه. وكذلك ثالث كونديسيون هي تكون واحد الفاكتور ايطابلي بار لونتربريز بور ال ميم. دونك هاد الشيء بالنسبه للكا الاخر بور لا ليفريزون ا سوا ميم، يعني بكل بساطه خاص تكون هذيك واحد فاش نديرو فواحد لوبيراسيون تاع لا ليفريزون ا سوا ميم، يعني ما بين نفس لونتربريز، رغم انها ما بين نفس لونتربريز، ضروري خاص تكون عندها واحد الفاكتور ايطابلي. واخا حنا نفس الشركه، ومثلا واحد لاتولي شرات واحد الماتير بروميير من عند لاتولي اخرى، واخا انهم كلهم كينتميو لنفس الشركه، ولكن ضروري من الفاكتور. اوكي، دونك بالنسبه ليفريزو اسوا ميم قلنا راه هي امبوزابل، وكيف ما ذكرنا قبيله امتى كتكون امبوزابل، امتى كتكون لو في جينيراتور ديالها اون فوا كتسالي لاشيفمون. وكذلك خاص ضروري لا فاكتور، واخا كتبني راسك ولا واخا كتليفري نفس الشركه،
ضروري من لا فاكتور. دونك هادو هما لي كونديسيون دو فورم. نمشيو دابا ندوزو لي كونديسيون دو فون، واللي هما اولا خاص كاينين دي كونديسيون لي ديكزيستونس دو دروا ديدكسيون، دي كونديسيون اللي هما ضروريين باش يكون عندك الحق في استرجاع ديك تاع التي ديالك. اولا خاص تكون لي بيان اي سيرفيس ايون سيبورتي une TVA déductible doivent participer à une opération imposable. يعني هذيك لوبيراسيون اللي درتي انت تاع البيع باغ اكزومبل خاصها تكون واحد لوبيراسيون امبوزابل، حينتاش كيف ما كنا شفنا وفي هذا الشيما هذا غادي يبين لينا بانه لي زوبيراسيون اللي هما تاكسابل واللي هما افيك دروا ا ديدكسيون واللي في الريجيم سسبونسيف عندهم الحق باش يسترجعوا التي. يعني اون فوا تكون لوبيراسيون انت ديالك في شي ثلاثه من هاد ثلاثه لي زوبيراسيون راك عندك الحق تسترجع التي. ولكن مثلا الا كنتي سون دروا ا ديدكسيون ولا اور شون دابليكاسيون راه ما يمكنش تسترجع التي. اوكي دونك ما يمكنش تكون انت او شون دابليكاسيون وبغيتي تسترجع التي، دونك هادشي ماشي ما كاينش، يعني ما عندكش الحق. دونك هادي هما لي كونديسيون. اول كونديسيون خاص يكون عندك الحق باش تسترجع التي. ثانيا بالنسبه لي بيان سيرفيس ايون سيبورتي une TVA déductible ne doivent pas être expressément exclus par la loi du droit à déduction. دونك من غير هاد لي زوبيراسيون اللي كاينين نون ديدكتيبل، يعني ما عندناش الحق تاع نسترجع التي، كاينين دي زوبيراسيون اخرين اللي القانون مانع عليهم انهم ما عندهمش الحق انهم يسترجعوا التي. دونك هادو دي زوبيراسيون اخرين بلا ما ندخلوا فيهم. دونك بكل بساطه ما خاصش تكون لي كونديسيون الاولين تاع ليكزيستونس باش يكون عندك واحد الحق تاع استرجاع التي. اولا خاصك تكون لي زوبيراسيون اللي كدير يا ما امبوزابل ولا افيك دروا ا ديدكسيون ولا في الريجيم سسبونسيف، وكذلك ما يكونش لا لوا مانع عليك انك تسترجع التي. هادو هما لي كونديسيون ليكزيستونس. نمشيو دابا نشوفوا لي كونديسيون ديكزيرسيس دو دروا ا ديدكسيون. اوكي بالنسبه ليكزيرسيس ديالهم لو ديكيسمون، يعني لو دروا دو ديدكسيون برون نيسونس افيك لو بايمون دو لا تاكس. كيف ما قلنا قبيله اون فوا انت كتكون عندك الحق انت انك تسترجع هذيك التي اون فوا لو كليون كيسيبورت هذيك لا تاكس، يعني تيخلصك الكليون. اون فوا لو كليون كيخلص هذيك لا تاكس، حيت هذيك هي لا تاكس اللي انطلاقا انت منها كدير لا تي ريكوبيرابل ناقص لا تي فاكتوري اللي انت كتعطيك انت الحق باش تسترجع ديك التي. يعني الا ما بعتيش راه ما عندك ما ترجع بكل بساطه. يعني خاص تكون انت حتى بعتي، يعني درتي لوبيراسيون تاع لا فونت باش وكذلك تكون خلصتي الفورنيسور ديالك. جوج لي كونديسيون اللي ذكرنا قبيله يكونوا لي كليون خلصوك وتكون خلصتي الفورنيسور ديالك باش يتعطيك الحق باش تسترجع التي ديالك. وكذلك بالنسبه للنقطه الاخرى اللي هو لو ديلي دان. بالنسبه لهاد النقطه هذه بكل بساطه هو انه عندك 12 شهر باش تريكوبيري هذيك لا تي ديالك. يعني اون فوا تكون درتي واحد لوبيراسيون تاع لاشا ولا فونت، يعني بعتي وشريتي وخلصتي كل شيء، هنا عندك واحد 12 شهر انك تسترجع ديك التي ديالك. يعني ما التي ما كتضيعش ليك اي حاجه شريتيها ودرتي واحد لوبيراسيون تاع لا فونت، ديما كيكون عندك الحق تاع 12 شهر من لا دات تاع لوبيراسيون، من لا دات تاع لا نيسونس تاع لو دروا دو ديكسيون. يعني حتى تكون خلصتي تخلصوك لي كليون وخلصتي الفورنيسور ديالك، يعني من هنا حتى ل 12 شهر راه عندك الحق باش تسترجع تي ديدكتيبل ديالك. اوكي دونك هادو هما لي كونديسيون دو فون اي دو فورم. ودابا نمشيو نشوفوا لي زيليمون اللي هما اكسكلو دروا ديدكسيون دي زوبيراسيون ولا دي زاشا اللي غادي نشوفوهم دابا اللي هما ما عندهمش الحق ولا ما عندكش الحق انك تسترجع التي ديالهم. اولا نبداو بالنسبه لي زاشا نو لي الاكسبلوطاسيون. باغ اكزومبل فاش كتشري واحد الطوموبيل اللي هو المغزى منها ولا الهدف منها ماشي باش تعاونك في لا ليفريزون ولا مثلا ترونسبور دي بيرسونيل، لا، وانما فقط الاستعمال الشخصي. فبالتالي هاد لاشا هادي ما عندكش الحق انك تسترجع هذيك التي اللي داخله في هذيك لاشا تاع مثلا تاع الطوموبيل اللي قلنا باغ اكزومبل. دونك فاش كتكون اشا اللي هما نون لي الاكسبلوطاسيون ماشي لوبجيكتيف باش تعاونك في لا برودكسيون ولا لا ترانسفورماسيون ولا لا ليفريزون، هنا ما يمكنش ما عندكش حق انك تسترجع هذيك لا تي. نفس الشيء بالنسبه لابسونس دو لا فاكتور. فبالتالي فاش كتشري شي حاجه وما عندكش لا فاكتور ولا السيد ما عطاكش فاكتور ولا ضيعتيها ولا شي حاجه، فبالتالي هنا ما عندكش الحق انك باش ديدوي هذيك لا تي. دونك لا فاكتور هو واحد العنصر اساسي كما شفنا قبيله في لي كونديسيون، ضروري خاص تكون لا فاكتور. كذلك عندنا لي فييكول كونسي بور لو ترونسبور دو بيرسون. فبالتالي نفس الشيء كما قلنا بلي زاشانون لي على الاكسبلوطاسيون فاش كتشري واحد لو ماتيريال ترونسبور، وانما الاستعمال الشخصي ماشي باش يعاونك في لا ليفريزون ولا باش بور لي بيرسون لو ترونسبور دي بيرسونيل، لا.
دونك كيف ما كتشوف هنا ليكسيبسيون تاع لي فييكول تاع اوتو ايكول، هادي استثناء حيتاش لوطو ايكول هي هاديك الطوموبيلات هي باش يخدموا. دونك هنا هادي راه داخله في ليكسبلوطاسيون. وكذلك باستثناء لو ترونسبور كوليكتيف دي بيرسونيل، فبالتالي هنا في هاد الحاله تاع لو بيرسونيل راه استثناء، حيتاش هنا هذاك الماتيريال اللي شرينا غادي يعاوننا في ليكسبلوطاسيون، فبالتالي هنا كيولي عندنا لو دغوا ا ديدكسيون. اما فاش كتشري بور لو ترونسبور بور لوتيليزاسيون بيرسونيل، راه في هاد الحاله ما عندكش الحق بس تسترجع هذيك لا تي في. نفس الشيء بالنسبه لي برودوي بترولي نون اوتيليزي كوم ماتير بروميير. دونك بالنسبه فاش كتشري واحد برودوي اللي هو بترولي ولكن ما كيتستعملش بصيفته كانه ماتير بروميير، في هذه الحاله هذوك لي زاشا ديالك ما يمكنش انك تسترجع عليهم التي. كذلك نفس الشيء بالنسبه سور لي كادو، يعني مثلا فاش كتشري واحد لو بيان وانما كتعطيه لي كليون ديالك سور فورم دي كادو، فبالتالي هنا هذا الكادو هذا وي سي فري كيعاوننا شويه في لا فيديليزاسيون دي كليون، ولكن ما كيدخلش في ليكسبلوطاسيون. هذاك الشيء علاش كيكون نون ديديكتيبل، ما عندناش الحق نسترجعوا لا تي في تاع هذوك لي كادو اللي شرينا. نفس الشيء بالنسبه لي فري دو ميسيون لا ريسبسيون اي دو بلاسون بحال لي فاكتور د لوطيل لي غوبا. دونك فاش كتمشي مثلا شي بلاصه كتشد مثلا شي اوطيل ولا شي كتاكل شي وجبه، هاد لي زوبيراسيون كاملين ما كيدخلوش في لي برودوي ديكسبلوطاسيون ولا لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. دونك ما عندناش الحق اننا نسترجعوا عليهم التي. كذلك كنزيدوا لي زوبيراسيون سيغ لو بوزوان لي بواسون الكوليزي اي لي زوفراج اون ميتو بريسيون. بالنسبه للمشروبات الكحوليه حتى هي ما عندناش الحق اننا نسترجعوا عليهم التي. بالنسبه لي بايمون دو فورنيسور، فاش كتمشي لشي فورنيسور كتشري عنده اكثر من 500 5000 درهم باغ جور، يعني في نهار واحد شريتي من عنده 5000 درهم تاع السلعه. دونك في هذه الحاله هذه. وبالنسبه لو بايمون كيكون اسبيس، فاش كتمشي عند شي فورنيسور وكتشري عنده في نهار واحد اكثر من 5000 درهم و اسبيس، هنا في هذه الحاله هذه هذاك الشيء اللي اكثر من 5000 درهم باغ اكزومبل الا خديتي 6000 درهم، هذيك 1000 درهم اللي هي اكثر من 5000 درهم، هذيك 1000 درهم راها ما عندكش الحق انك تسترجع. دونك هذه في حاله الا كنتي خلصتي باغ اسبيس. اما الا خلصتي بشيك بونكير ولا افي دو كوميرس ولا فيغمون بونكير، فالحاله راها مقبوله. وغنشوف واحد ليكزامبل باش توضح لكم الفكره. اننا او كور دو لاني دو مارس 2019 واحد لونتربريز كوميرسيال اللي بايت اون اسبيس. دونك هنا هاد لونتربريز كدير اسبيس من عند واحد الفورنيسور ديالها زيد. دونك بالنسبه لي مونطون ريلاتيف دي زاشا دو مارشانديز اللي هما تاكسابل بالنسبه للطو نورمال 20% دوني بار لو طابلو سويفون. يعني هاد واحد لونتربريز اللي شرات من عند الفورنيسور ديالها نهار 3 في شهر 3 2019 1500 درهم تاع من عند واحد ماتير بروميير اكس، و 1200 درهم واحد ماتير بروميير إيكغيك، و 1960 درهم من واحد المونطور من واحد ماتير بروميير زد. دونك بالنسبه لا توتاليتي تاع لي زاشا، بحيث انه هاد لي زاشا كاملين وقعوا في نهار واحد، هادشي كامل وقع نهار 3 في شهر 3. دونك التوتال هو 3660 درهم. دونك حنا دابا ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبه لا توتاليتي تاع لي زاشا بالنسبه نهار 3 في شهر 8 نهار 8 في شهر 3 اللي هما 9280 درهم. دونك 9280 درهم خلصها كما اسبيس. دونك هنا هذاك الشيء اللي من فوق من 5000 درهم ما عندوش الحق انه يسترجعوا. نفس الشيء بالنسبه لنهار 14 في شهر 3. دونك هنا قل من 5000 درهم ما كاينش مشكل. بالنسبه لنهار 21 في شهر 3 1000 12030 درهم. دونك هذا مونطون كبير اكثر من 5000 درهم، يعني هذاك الشيء اللي اكثر من 5000 درهم ما غاديش عنده الحق انه يسترجعوا. وبالنسبه لنهار 23 ما كاينش مشكل، ونهار 26 ما كاينش مشكل حيت قل 5000 درهم. دونك l'exercice هو calculer la TVA récupérable au titre de mois mars 2019 pour les achats des marchandises auprès le fournisseur Z. يعني بهاد لي زاشا هادو كاملين شحال عندي الحق انني نسترجعهم. يعني هنا بلا نعرفوا فقط شحال هي لا TVA ديديكتيبل ولا TVA récupérable، ماشي بلا نحسبوا لا TVA دي. بكل بساطه غادي نمشيو نهار 3 في شهر 3، يعني نهار 3 في شهر 3 2019 المونطون تاع لي زاشا اللي هما لا ريكوبيراسيون اللي هما 3660 درهم. دونك هذا المونطون هذا راه قل من 500 الف درهم 5000 درهم باردون. دونك غنشدو هذاك المونطون 3660 درهم غادي نقسموه على واحد على جوج. علاش؟ باش يخرج لينا شحال المونطون اور تاكس. دونك هنا غادي يخرج لنا مونطون اور تاكس وغادي نضربوه في 20% اللي تعطينا شحال لا تيفيا. دونك هاد 3660 درهم فيها 610 درهم تاع تيفيا، يعني هاد الشيء كامل عنده الحق انه يسترجع.
اوكي. بالنسبه لنهار 3 في شهر 8، دونك كيف ما كتشوفوا هنا في المونطون حطيت 5000 درهم، ولكن راه في لوريجين راه المونطون تاع لي زاشا نهار 3 في شهر 8 راه 9280 درهم. والمعلومه اللي قلنا انه واخا يكونوا لي زاشا، الا كانوا لي زاشا اكثر من 5000 درهم، يعني هذاك المونطون اللي هو اكثر من 5000 درهم ما عندوش الحق انه يسترجعه. يعني قد ما كان هذاك المونطون ديما كنهزو 5000 درهم، حيتاش هذاك الشيء اللي اكثر من 5000 درهم ما كيتحسبش وما عندوش الحق انه يسترجع. بنفس الطريقه كنشدو 5000 درهم كنقسموها على 1.2 باش تعطينا شحال المونطون هو اور تاكس، وكنضربوها في 20% باش نعرفوا شحال التيفيا. دونك 8830 درهم فاصلة 33 عنده الحق انه يسترجع. ولكن هذاك المونطون اللي كان اكثر من 5000 درهم، يعني الباقي ما عندوش الحق انه يسترجعه. نفس الشيء بالنسبه لنهار 13 في نهار 14 شهر 3، يعني المونطون اقل من 5000 درهم، يعني هي تخرج لنا هي 730 درهم. بنفس العلاقه نجدو 4380 درهم مقسوم على 1.2 في 20%، دونك هذا لو مونطون عنده الحق انه يسترجعه. نمشيو دابا نهار 21 شهر 3. الا رجعنا نهار 21 شهر 3 غادي نلقاو بانه لا توتاليتي تاع لي مونط تاع لي زاشا بالنسبه لهذا النهار هذا كان هو 12030 درهم. دونك هذا المونطو هذا راه هو اكثر من 5000 درهم، واللي خلصوا في نهار واحد و باغ اسبيس، يعني هذاك لو مونطون اللي اكثر من 5000 درهم ما غاديش يتقبل. يعني قد ما كان المونطون كبير غادي نهزو فقط 5000 درهم. يعني نهار 21 في شهر 3 غادي نهزو فقط 5000 درهم، واللي حسبنا التيفيا ديديكتيبل ديالها غتكون هي 833.33 درهم. نفس الشيء بالنسبه لنهار 23 في شهر 9، نهار 23 و 29 في شهر 3، يعني هادو دي مونطو قل من 5000 درهم، يعني عندهم الحق انه يسترجع فيهم التيفيا اللي بعلاقه رياضيه. نفس الطريقه غادي تخرج لنا نهار 23 في شهر 3 610 درهم فاصلة 66، وبالنسبه لنهار 29 في شهر 3 غادي تخرج لنا 797.5، وفي لا توتاليتي تاع التيفيا ديدكتيبل عنده الحق انه يسترجع 4414.82 درهم. دونك المعلومه من هذا الشيء هذا كامله انه ان فوا كتخلص باغ اسبيس وفي نهار واحد اكثر من 5000 درهم، راه هذاك الشيء اللي من فوق 5000 درهم كتضيع فيه. والفكره من هذا الشيء هذا كامل وعلاش القانون دار هاد لا لوا هادو، هو انه باش نعرفوا هادوك لي مونطون شكون اللي داهم وشكون اللي عطاهم ولما عطاهم. يعني بكل بساطه هذاك 5000 درهم ولا اكثر منه راه هو واحد المونطون كبير، فبالتالي خاصنا نعرفوا منين جا الاصل ديالو. ان فوا كنعطيك مثلا انا واحد المونطون من ايدي لايدك، ما دونك الدوله ما كتراقبش شكون اللي عطاه ولما عطاه. هذاك الشيء علاش فاش كيكونوا دي مونطون كبار كنخليو التعامل يكون بلي بنك، يا اما فيغمون بونكير يا اما شاك يا اما. دونك علاش باش لا بنك تعرف ولا الدوله بصفه عامه تعرف شكون من عند من جبتي الفلوس ولما نعطيتيهم، يعني باش تخلي واحد المراقبه تاع الفلوس لما كتعطى، منين كتعطى ولما كنتعطى. دونك بكل بساطه هذا هو كان كل ما يخص هذا الفيديو هذه. نتمنى انكم تكون وصلت فيكم الفكره واستفدتم مزيان، ونتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله.